بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات الزلف الاخوات، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير السامية. نتمنى تكونوا كامل بخير بصحة جيدة ان شاء الله. نتمنى la vidéo تاعنا تاع اليوم تلقاكم باحسن الظروف باذن الله تعالى. نتوما وليداتكم عائلتكم كامل كامل الناس عزاز عليكم. جيتكم فيديو جديد، نهار جديد، فيديو المنتظر، جولة في الصالون. اكيد هنا درت لكم غير لقطات للصالون ولا بعد ما وجدت كامل الصوالح باه نقي الصالون. Alors نخليكم مع الفيديو، ولكن قبل ما تخرجي ما تنسيش ب like. like بزاف منكم يدخلوا قناة ما يديرش like. ان شاء الله حبيبتي دعميني غير بهذاك ال j'aime، غير على جال تشجعيني نزيد نستمر قدام ان شاء الله. تفرحيني بالتعليق ديالك، اكيد بالدعوات ديالكم ربي يفرج عليا وعليكم ان شاء الله. Alors خرجه ممتعة حبوبتي. هنا جبت كامل السلاح تاعي اللي نيطواي به الصالون، كيما هذا الامير تاع الزجاج، يا كلين فوس اكسبريس هذاك تاع الغبابر كامل. هنا درت la javel شوية العملاق، وجبت هذه بنمسح حيوطو وهذه الباليه كما راكم تشوفوا. هنا كنت نحيت ال tapis، voilà درتو في الماشينه، ونبداو الكفاح تاعنا. اللي ما تحبوش زعما كي نبدا ولا les routines هكا تنظيفو كامل، ولكن باش نشارك معكم هادو اللقطات. donc اول حاجة اللي نبداها من جهة الكنابيات منا، معليش نجيب كامل هادو هنايا بنسبق من الفوق. voilà كيما راكم تشوفوا بنسبق من الفوق. نديهم ماما فوق المطرح تاعك، ديهم بالوحدة. voilà كيما راكم تشوفوا نزيد انا ندي هادو ونبداو الكفاح تاعنا للشهر الفاضل ان شاء الله. ان شاء الله نصومو كامل بالصحة والهنا. اكيد لازم نصومو هذا نقا. voilà انا الصالون تاعي ما فيه والو، يعني غير الطابله وهادوك الكنابيات، هذا ما bisous. اكيد حاجة اللي نديروها نمسحو الغبار بلا ما نديرو، الله اكبر نطلع فوق هذا ان شاء الله ما نطيحش، بلا ما نديرو قولوا لي هذاك تاع الغبار، هذاك polish كيما نقولوا بكري. voilà نحبط كامل هذاك الغبار. oh my God نطيح شتو. Alors نمسحو كامل الغبار كيما قلت لكم، يعني على هذه خصصتها نمسح الغبار على نشاف، يعني قبل ما ندير هذاك تاع الغبار. voilà بالشكل هذا. voilà هنا نبلاصيو البانيو تاعنا كما قلت لكم. هنا درت la javel هذاك دوز وزدت العملاق، يعني تعجبني هذيك الريحة. voilà يعني اول حاجة ما نعصرهاش مليح، يعني صراحة مليحة هذه الفكرة هذه، ما تخليكش تعبي بزاف. كما راكم تشوفوا نمسحو كامل الحيط تاعنا بهذا الشكل. voilà كما قلت لكم حاولوا ما نعصروهاش مليح ومن بعد نعصروها. كنا بكري نشمخو السربيته قديمة، بكري كما قلت لكم نمسحو ولا سربيته قديمة نعصروها ونمسحو بها الحيوط. voilà نكمل كامل بنفس الطريقة. voilà انا حليت الباب. voilà كما راكم تشوفوا كنت قست الماء ثما. هنا الفراش بعد ما غسلته دائما ندير هذو على جال هذاك الغبار اللي يدخل لي. خرج هذاك الماء هذاك تاع اللي يجي تحت الباب دائما نلقاه في la ville. نهار اللي عولت نشريه ما كاش، دائما نلقاه يعني هذوك اللي يبيعوا الفراش وكامل، ولكن نهار اللي ديسيديت بان نشري قال لك كمل. معليش درك هنا كما راكم تشوفوا درت شوية نحكي كامل surtout هادو les coins هادو. voilà donc نكمل نحك كامل الشكل هذا. كان الصباح واحد البرد نطيح، دوك شوفوا راهي صاحية. Alors نكمل كامل بنفس الطريقة. هذو les canapés درت هذا. بالنسبة للرجلين هذو هما، voilà، هذو هما. دوك نوريكم ورا، هذاك ما يبانش مليح، دوك نوريكم من خير. هذو هما، راهم مغبرين، شوفوا حالتهم حاله. انا الصالون كامل ما نقعدش فيه. voilà، هادو يتباعوا عند ال quincaillerie. voilà، مانيش عارف، 10,000 الواحد. هذاك الوقت شريتهم 10,000، دوكا مانيش عارف. voilà، نحيت هذاك تاع اللوح اللي كان هنا، عاود بلاصيت له هذا. نرغوي كامل هذيك الجهه. انا سبقت الجهة الفوقانيه باه نعاود نرجع هنايا. مسحتهم كامل، مازال ما درتلهمش الاخر تاع الاخر هذا. قولوا لي يروح لك اسمه force express. voilà، خليتهم ثما. donc خرجت كامل هذاك الماء. voilà، عاودت بدلت هنا الماء نقي. voilà، كما راكم تشوفوا درت فيه هذاك العملاق ويبان هنا في الموف. نحب نسيق به على جال نحب هذيك الريحه، في نفس الوقت يعني الحشرات ما يدوروش. وهنا بعد ما كملت التنظيف، يعني من ال plafond حتى عند الباب تاع الدار ولا الباب تاع برا، نقيت كامل الدعوه. voilà، طلعت كامل هذوك طوابل الفوق وجبت هذيك des panneaux ولا هذيك التفريشه تاعي، جبت les arbres، طلعت هذوك كراسة ونفرشوا معاكم. تشوفوا معايا الصالون واجد بشكل الجديد ان شاء الله. فرجه ممتعة حبوباتي. واخيرا الحمد لله، نحمدك نشكرك يا ربي على النعمة اللي عطيتها لي، اللي عطيتها لنا، الصحه. كي تكون عندك الصحة اكيد الدنيا وما فيها. كما يقولوا الناس زمان الشغل، يعني صراحة عجزت الصالون، صراحة عجزته، ولكن غير كما قلت لك، كما يقولوا الناس زمان، الشغل قبل ما تقدميه السبع، ولكن غير تبداي تخدميه يولي كيما قلنا. انا غير حطيت يدي في الصالون خلاص، يعني كما يقولوا سخن في يد. voilà، وليت عجبني الحال. alors هنا ندير لكم جولة خفيفه. اكيد الاخت فوزيه نحييك من هذا المنبر، دائما مصرة تقول لي ديري الجولة في الصالون. حبيبتي اكيد ما يكون الا خاطرك. alors هنا راني عند الباب تاع الصالون بعد ما شفتوا هذوك لقطات تاع التنظيف وكامل، درت لكم غير هكا لقطات صغيره. ويقابلني هنايا ال porte-manteau. voilà، هنا هذا الحجاب تاعي ولا ملايتي معلقه هنايا. voilà، كما راكم تشوفوا هنا نوريكم congélateur بعد ما درتو هنايا. كما قلت لكم نحب نحطو هنا في رمضان في الصالون غير على جال هكا، يعني كي نوجدو كامل نحط كلشي هنا، نبدا نحط في الطابله. voilà، في نفس الوقت يعطيني ليسع في كوزينه. voilà، هنا الطابله تاعي. voilà، كما شفتوا هذوك الاخر، هذوك الغلافه تاع كراسة كامل حطيتهم تاع كوزينه autant que بدلت اللون في الصالون. voilà، ما حبيتش نديرهم autant que gris، حوست على هذاك اللي يجو شوية البيج ما لقيتهمش، قلت معليش نخليهم هكا، هما قدم ولكن معليش، المهم ما نديرلهمش هذاك le gris. voilà، la toiserie تاعي حطيت هذا غير هكا، يعني كيما يقولوا pour l'instant. voilà، وهنا تلفزيون. voilà، دائما هذه هي بلاصتها. donc يعني هذاك الخيط تاع ال parabole يفوت من تحت الباب، وثم انا نحب نديرو من غد، ولكن جال هذاك الخيط باه ما نبهدلش كامل الدنيا نحطو هنايا. voilà، في نفس الوقت la prise تما غاد ما كاش la prise. voilà، راكم تشوفوا. وهنا ال tapis فرشت هذاك اللي فيه هكا الالوان، ما عجبنيش كامل هذا. finalement فيه هكا شوية هكا الاخر شوية الباج وكامل، يعني جا يطابع هكا التفريشه ولا الشوره تاعي. voilà، كيما راكم تشوفوا هنا بنتي حطت هذه الورده. voilà، كنت ما حطيت والو في الطابله هذه. كما قلت لكم هادو كما رجعت هذيك المرة اللي فاتت بنشري هذا، كما قلت لكم البارح في الفيديو تاع المواعين بنشري هذا. بغيت نشري زوج هكا نديرهم كامل هكا ونحط عليهم la toiserie، ولكن ما لقيتهمش للاسف، لقيت غير واحد جبتو. voilà طابله تاعي. voilà، كما راكم تشوفوا هذا درتها غير على جال هكا، donc حنا نشربوا قهوة تاعنا وكامل هنا درتو يستحفظ لي على هذيك الطابله. اما هذوك ندخلهم من بعد من تحت. شوفوا هنا تفريشه voilà، يعني صراحة جات هايلة، ولكن كان غير جات ثلاثة. انا اضطريت يعني نخبي هذوك مخايط، هذاك اللي كانت عندي في noir و blanc فيها ثلاثة، خبيت هذوك زوج اللي بقاو لي، درتهم بالشكل هذا. هذو يعني صراحة هايلة. شوفوا كما وريت لكم في المشتريات، فيه لاستيك منا voilà، يعني هايل. voilà، بالنسبة لهادو les pieds تاع الاخر تاع ال canapé وكامل، voilà، كما راكم تشوفوا تقدروا تشريهم عند ال quincaillerie اللي عندها canapé تاعها عيان ولا رجلين هكا تاعو عيانين، تقدري تشريهم. كما قلت لك على ما اظن يديروا 10,000. عندي بزاف، عندي حوالي عامين ملي شريتهم، هذاك الوقت كان شريتهم ب10,000، دوكا ما على باليش. voilà، كما راكم تشوفوا يعني صالون متواضع، ما عندي والو فيه من غير هادوك كنابيات وهذه الطابلة. والطبلة هذه تاع كراسة عندها حوالي 10 سنين. هذه الطبلة كراسة كامل تكسروا، كل مرة نفيسيهم ب les vis، عندهم مدة صراحة. طبلة مازالت صحيحة، أما كراسة كامل تكسروا. voilà، هذه شريتها عام اللي فات مع هذوك. شوفوا درت هنا هكا الديكور هذا. voilà، هذه شريتها ب45,000. voilà، كما راكم تشوفوا. ودير واقيلا زوج ب50,000 ولا مانيش عارف انا، زوج ب50,000 ولا ثلاثة ب50,000، والله ما شريت. من بعد كي رجعت قلت ما عندي ما ندير بيهم، ما كاش وين نحطهم صراحة. هذا الفانوس وين راح يتبعني، هذه هي بلاصتو صراحة. كما راكم تشوفوا يعني صالون متواضع على حساب وطونك راني كاريه. كما قلت لكم ما نقدرش انا نشري meuble غالي ولا les fauteuils، ولا كان عندي les fauteuils في السكاي في الباج، ولكن قلقوني style تاع بكري، قلقوني. يعني هو اللي وحدي اللي يعاود لهم هذاك الكتان تاعهم، يدير لهم هذاك tissu هذيك anti-tache، يعني خرجوا هايلين. انا صراحة غبنوني. من بعد قلت الزوج يعني تخلص منهم، باعهم يعني بالسومه رخيصة، هذا كيديروا حوالي 10 ملايين، ولكن باعهم غير ب500,000. وهنا le rideau تاعي كما راكم تشوفوا. voilà، donc هنا درت له واحد العفسة هنا، قولوا لي نتوما في التعليقات، انا ما عجبنيش كي جاني هكاك transparent، درت له هذا في الباج، شوفوا باه ما يبانليش transparent، عجبني صراحة. كان هنا deux panneaux، voilà، كان هنا deux panneaux، رحت درتهم كامل هكا على ضربه، خرج لي بالشكل هذا. انا عجبني كيفاش يبان. voilà، كما راكم تشوفوا نتوما عطيوني رايكم. انا ما عجبنيش كي كان يبان هكاك transparent، حسيتو كي شغل simple ما هكاك باسل. كي درت له هذاك عجبني الشكل تاعو. voilà، donc نبعدكم هنا، من بعد لهنا هذه بلاصة، هذه كانت التصويره تاعي تما والزوج، donc c'est pour ça راني ما voilà. voilà، هذا هو الصالون تاعي المتواضع، ما كاش حاجة زيادة. voilà، يعني هادو كيما قلت لكم في المشتريات شريتها ب80,000، 80,000 هكا ال panneau به بزوج مخايد. هادوك الصغار شريتهم ب25، ما شريتش داك الوقت شريت. voilà، donc هادو سقاموني في زوج 60، وزدت هذا ليزار هذا ب80، يعني بنفس المحل في ولاية تيزي وزو، في نفس المحل شريتهم ب80. voilà، حتى هذا ليزار هذا ولا le rideau هذا، voilà، هذا la toile cirée مترا ب25، 30 ولا 25. رجعوا الفيديو تاع المشتريات تاع معين بالنسبة ديالي اللي جو جدد وتعرفوا، شريتو عند شرشار معروف هنا في البلاد ولا en ville. voilà، هذا شريتو ب50,000 هكا واجد، هذوك الدراري اللي يبيعوه هكا في الطريق. Voilà، يعني بزاف في المشتريات تاع الاواني تاع شهر رمضان بزاف قالوا لي ديري الباج وديري. على بالي حبيبتي، على بالي كامل هكا، ولكن واحد يمشي على حسب مقدور تاعو، على حسب واش يعني اللي عنده. حوست صراحة، حوست على البيج، قلت باه نرجع هذا لهذوك الدراري tant que يتباع هكا واجد، يعني ما قطعوش على جالي، يتباعوا هكا في الطريق واجد. قلت نرجع هذا ونشري في البيج هكا بلا الزواق كامل، ولكن ما لقيتش. قلت معليش، واحد يفوت يعني بالشي اللي عنده خلاص. المهم واحد يكون نقى الدنيا ويستقبل الشهر الفاضل ان شاء الله بالنقا بالصفا. واول حاجة يعني نقو قلوبنا ونكونوا صافيين عند ربي ان شاء الله. وتاني حاجة كي تكوني هكا دارك نقية، وحتى حاجة كي تكون قديمة تعاودي تغسليها وتفرشيها، الدنيا ما فيها، المهم الصحه. Voilà، donc كيما راكم تشوفوا هذا هو الصالون تاعي المتواضع. Voilà، مانيش عارفه علاه يتبان هكا. نسيت ما قلت لكمش هنا lustre، شوفوا ال défaut تاع الزوج، يعني كي يدير لك حاجة ما يلصقلكش كامل les lustres هكا لي بلاصيهم، jamais يلصق لك هذاك الفوق، مانيش عارفه علاه. Donc صراحة جا بزاف هايل. Donc نطفي لكم الضوء ونشوف اذا يبان. على ما اظن يبان. Voilà، كيما راكم تشوفوا واش كاين. Voilà، كيما راكم تشوفوا كي لابسه تقاشير الزلجي. Voilà، كيما راكم تشوفوا هذا هو الصالون تاعي المتواضع عفوا، راني عيانه، سكتوا برك. انا دائما هكا كي يجي الشهر الفاضل نجري من خصوصا يعني الاختبارات يعيو صراحة، يعيوك moralement، physiquement، الله المستعان، ربي يكون معنا. Donc هذه هي la vidéo تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تنال الاعجاب تاعكم. بزاف راني نتعب حبيبتي عزيزتي، راني نتعب على جالكم. على بالي طلبتوا مني الجولة في الكوزينه، راني درتها لكم. طلبتوا مني الجولة في الصالون، راني لبيت الطلب ديالكم. حتى نتوما ما تبخلوش عليا بهذيك الكلمة تاع ال j'aime. شوفوا هنا انا الصباح وساتني، نحيت غير التليفون من ال support لبنتي، voilà، شوفوا شدار فيا. Donc كيما قلت لكم راني نتعب على جالكم، حتى نتوما فرحوني بهذاك ال j'aime، بالتعليقات ديالكم. ادعوا لي ربي يفرج عليا وعليكم ان شاء الله. حبيبتي عزيزتي، استودعكم الله، نقول لكم اذا ما درت لكمش الفيديو منا المغاد ان شاء الله، نقول لكم رمضان كريم، ان شاء الله تصوموا كامل بالصحة والهنا، انتوما وليداتكم وعائلتكم كامل. كما موالفه نقول لكم، الناس حباب، الناس عزاز عليكم، واش كاين؟ وصحة فطوركم. صحة رمضانكم، مازال الفطور. صحة رمضانكم. صحة فطوركم. قولي صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. إن شاء الله. تصوموا بالصحة والهنا. إن شاء الله. صحة فطوركم. واش بيكي مالكي؟ قلت لك قولي لهم صحة فطوركم، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. راني نهضر معاك ماشي معاهم، راني معاك. صحة فطوركم. هكا انا مانيش معاهم. صحة رمضانكم، إن شاء الله تصوموا بالصحة والهنا إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي، ربي يحفظك يا بنتي، يحفظ كامل وليداتكم وعائلتكم، الناس حباب، الناس عزاز عليكم. Bye bye، استودعكم الله حبوبتي عزيزتي، الى اللقاء. تقولي bye bye وانا نقول لهم bye bye. ان شاء الله ربي يجعل الايام تاعكم ان شاء الله كلها فرح والسعادة والضحك ان شاء الله. قولوا امين. الى اللقاء.